يا عم ده في ناس بتذاكر في ليالي الامتحان بس وبتعدي وبتجيب مجموع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي طلاب الثانوية الأزهرية في كل مكان، عاملين ايه؟ أتمنى تكونوا جميعا بخير. طبعا حضرتك كطالب أدبي أول مادة بكرة بإذن الله، أو أول مادتين اللي هم طبعا الحديث والقرآن، وأنا عارف إن التوتر زايد بشكل كبير جدا جدا، خاصة بعد الكلام اللي طلع النهاردة من طلاب علمي وإن امتحان القرآن صعب وكل ما يتعلق بذلك. والله يا كل القصة والحكاية إن الامتحان بس ركز شوية على القديم، وعموما القرآن دايما بيجي تقيل على اللي ما بيحفظش، تمام؟ فانت لو حافظ كويس مراجع بشكل كويس باذن الله الموضوع هيعدي معاك بكل سهولة. والحمد لله امتحان الحديث كان سهل جدا، وباذن الله يكون غدا برضو سهل على حضرتك، ويكون امتحان القرآن كمان سهل عليك باذن الله. ولكن مش ده موضوع خالص، او مش ده الموضوع اللي انا فاتح الفيديو عشان اتكلم معاك فيه. انا فاتح الفيديو علشان بمعنى اصح اطمنك ان بالفعل وحقيقة في ناس بتذاكر في ليالي الامتحان او بتبدأ ان هي تشد بشكل قوي جدا جدا في شهر الامتحانات ده، وفي النهاية بنلاقي ان هم جابوا مجاميع كويسة جدا جدا وعدوا وجابوا ارقام في الدرجات هم ما كانوش يتخيلوها ولا احنا كمان. فانا عايزك تطمن، عايزك ما تقلقش، وعايزك الله يكرمك تتخلص بشكل كبير جدا من المشتتات اللي حواليك. ممكن انا فتحت الفيديو بفكرة ان انت جالك كلام من طالب علمي فانت بدأت تقلق، تمام؟ ودي حقيقة حصلت، لان ناس كتير جدا من طلاب ادبي دخلوا كلموني يا كابتن الحق الامتحان جه العلم تقيل فكده هيجي لنا احنا اتقل. انت دماغك برضو لسه مركزة مع المشتتات، لسه بتفقد جزء كبير جدا من تركيزك بسبب ان انت بتبص حواليك بشكل كبير. انا ما عنديش مشكلة انك تبص حواليك وتعرف الامتحان جه ازاي وتعرف هو ركز على انهي مواضع، ولكن يكون الغرض انك تعرف بالفعل هو ركز على انهي مواضع، يكون الغرض انك تعرف امتحانهم جه ازاي، فانا اذا امتحاني كطالب ادبي برضو هيجي ازاي. لكن مش ببص على الامتحان وقاعد بقى، طبعا في ناس يا خبرتين يا نهار إيه اللي حصل ده ازاي كده، وازاي جاب الموضع ده، وازاي ده الموضع ده متشابه. ناس بدأت تقلق وتتوتر بشكل كبير جدا بس عشان بصوا على الامتحان بتاع علمي. طب انت خلاص بقى ايقنت تماما ان امتحانك بكره كأدبي هيجي زي الامتحان ده او ممكن كمان يجي اصعب منه. كل دي مشتتات بتضيع من وقتك كتير جدا جدا. اطمن وسيبها على ربنا سبحانه وتعالى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. والله جهدك ده ومدى التعب اللي انت شفته على مدار الثانويه اللي هي طولت عليك، انا عارف استحاله دقيقه منه تضيع على الفاضي. كل التعب ده انت هتؤجر عليه، كل التعب ده انت مضمون من الاخر كده نتيجته في ايدي بقى ملكش دعوة. نتيجته ازاي ملكش دعوة. هل انا اللي هيتم بعد كده ومجموعي ودرجاتي كل ده احنا ملناش دعوة بيه. احنا بنجتهد ونسعى وبنعمل اللي علينا، وان شاء الله هنلقى ما نتمناه في الثانوية، مش بعد كده ولا ما يؤجل او ما الى ذلك. فالله يكرمك اهدى خالص كده. انا عارف انك طبيعي والله تتوتر وطبيعي تقلق، هي رهبة اول مادة زي ما اتكلمنا مع بعض قبل كده، ورهبة اول لجنة وكل ما يتعلق بذلك، ولكن بعد كده هتلاقي الموضوع مشي معاك بإذن الله بشكل كويس جدا جدا. ولكن تخلص من التوتر ده، خليك متوتر، ولكن التوتر ده خليك تذاكر اكتر. لا انا متوتر وخايف ومش عارف، لا انا شد اكتر بقى، انا ركز اكتر عشان ابدا ان انا اخفف قلقي ده. لكن قلقان ومتوتر وقاعد على جنب في البيت مش عارف اذاكر، مش عارف افتح الماده، بدات ان انا بشكل كبير جدا حاسس ان المعلومات بتتسحب من دماغي بمعنى اصح. والله كل ده وهم، كل ده بسبب الخوف والتوتر اللي انت فيه. انا عارف ان في ناس كتير جدا جدا منكم دلوقتي حاسه كل اللي انا ذاكرته على مدار السنه مش موجود في دماغي. انا بحل امتحان سابق دلوقتي حاسس ان انا كل اللي انا ذاكرته ده اتبخر. كل ده خوف وقلق وتوتر. فعشان خاطري كده اهدى خالص، تخلص من كل اللي في دماغك ده. انت ذاكرت، انت اجتهدت، انت عملت اللي عليك. معنى وجودك هنا بتسمع الكلام ده دلوقتي فانت والله كده بتعمل اللي عليك. فاهدى خالص باذن الله. بكره المادتين هيجوا اسهل من بعض وتعدي منهم بكل سهوله وتجيب فيهم كمان يا عم الدرجات النهائيه. وده كان بالنسبه لما يتعلق طبعا ببند الخوف والقلق والتوتر والرعب اللي انت عامله لنفسك بشكل وهمي والله. واخر نصيحه اقدمها لك في البند ده، حاول بقدر امكانك تتخلص من المشتتات وما تلتفتش علشان ما تضيعش من مجهودك او وقتك او من تركيزك. ومن هنا خلينا نروح للحديث سريعا عن ليالي الوداع الخاصه بينا في مواد الجغرافيا والتاريخ، سواء كان بالنسبه لطالب اليوتيوب او طالب المنصه، وايه اللي هيتقدم ليكم باذن الله.
والحمد لله احنا على مدار السنه اشتغلنا بشكل قوي جدا جدا، ممكن اثرنا في حق اليوتيوب، وانا بعترف بذلك جدا جدا وحقكم عليا، ولكن الموضوع كان ضغط شديد جدا على المنصه، ويعني حرفيا طالب المنصه بقى ممكن هو يرد في البند ده عن مدى الضغط اللي احنا تعرضنا اليه. ولكن احب اقول لك ان انا باذن الله هعوضك في ليالي الامتحان كطالب يوتيوب، وهقدم لك محتوى قوي جدا جدا باذن الله يليق بيك، ومن خلاله تقدر ان انت باذن الله تضمن مواد الجغرافيا والتاريخ. وتعالى بقى افهمك ايه اللي هيتقدم ليك كطالب يوتيوب بالظبط، وكمان ايه اللي هيتقدم في المنصه بكل ما يتعلق من تفاصيل. مبدئيا الباكج اللي قدامك دي هي باكج طبعا ليالي الوداع الخاصه بطالب المنصه والخاصه بطالب اليوتيوب. خلينا نتكلم سريعا اولا عن الباكج الخاصه بطالب المنصه وايه اللي هيتقدم لحضرتك في المنصه في ليالي الامتحان. مبدئيا انت لو كنت مشترك معانا فخلاص انت مش محتاج تشترك تاني، لان ليالي الامتحان من ضمن اشتراكك زي ما اتفقنا من الاول. طب يا كابتن انا ما اشتركتش او انا اول مره اسمع عن المنصه بتاعتك دي، ركز معايا بقى عشان تعرف بالظبط انا هقدم لك ايه من خلال المنصه في ليالي الوداع او ليالي الامتحان. مبدئيا حضرتك هيكون عندك شرح تفصيلي للمناهج بشكل سريع جدا، هنعدي على كل تفصيل المناهج في الجغرافيا والتاريخ، يعني حرفيا لو ما كنتش تعرف كلمه عن المنهج احنا هنعيد معاك المنهج من جديد، وده شرح جديد هيكون بس مباشر مع حضرتك، لان دي ليالي امتحان ما فيهاش تراكم، حضرتك هتقعد معايا حرفيا نذاكر. ومحاضره تصل الى 10 ساعات تقريبا احنا قاعدين فيها بنحل بس. طب يا كابتن ال10 ساعات دول المفروض اسمعهم كلهم؟ لا، الغرض من الورشه بتاعت ال10 ساعات دي اللي هي باذن الله هتكون بعنوان مفرمه الجمعه في التاريخ، اللي هتبقى طبعا ليله الامتحان او قبل الامتحان بيوم. الغرض ان انا قاعد معاك على مدار اليوم، كل ما تفتح تلاقي الكابتن موجود بيعمل ايه؟ يحل اسئله عامه، امتحانات سابقه، نماذج تجريبيه، تساله يرد عليك. احنا هنقعد معاك في ليله الامتحان دي من اول ما تصحى لغايه ما تنام حرفيا، عشان اي سؤال محتاجه، اي ما يتعلق بمادة التاريخ طبعا هتلاقيني موجود معاك فيه. وبرضه محاضره قد تصل الى ال10 ساعات، ما اعرفش ممكن نعمل فيها ايه في الجغرافيا دي، بس باذن الله برضه هقعد معاك على مدار اليوم قبل الامتحان بيوم باذن الله، واقدم لك كل ما تتمناه من حل اسئله عامه، وطبعا امتحانات سابقه ونماذج تجريبيه خاصه طبعا بالازهر، وايضا هنبقى نحل امتحانات سابقه للعام لان امتحاننا بقى ميال ليهم بشكل كبير جدا. كمان باذن الله من ضمن الباكج الخاص بالمنصه هيكون عندك في الجغرافيا محاضره خاصه بالخرائط، المحاضره دي مش هيخرج براها سؤال الخريطه باذن الله. وفي التاريخ محاضره خاصه بالمراجعه على كل تفاصيل المنهج الصغيره، الحاجات اللي ما بين السطور هنحطها لك كلها في محاضره، شخصيات، تواريخ، وزارات، وكل ما يتعلق بذلك، احداث، ثورات، كل ما تتمناه هتلاقيه في المحاضرة دي. أيضا المحاضرة دي مش هيخرج منها سؤال مهم جدا، ألا وهو في عهد من حكام مصر، لأن أنا هفهمك بالظبط وهحفظك كل حاكم مسك من كام لكام من أول ما بدأنا خالص لغاية ما انتهينا في المنهج. كمان بالنسبة طبعا الهدايا المجانية حدث ولا حرج، حضرتك هيكون معاك ملازم في غاية القوة تشمل كل ما تتمناه. وطبعا الملازم دي هتكون عبارة عن فلاشة الكابتن في الجغرافيا، خلاصة الخلاويص في مادة التاريخ، وطبعا ملزمة خرائط وملزمة شخصيات وتواريخ. كمان هيكون عندنا بقى مفاجأة قوية جدا ليك، وهو كود يشمل كل ما يتعلق بالمنصة من أول ما بدأنا، يعني كل مراحل المنصة هتتفتح لك بمجرد الاشتراك في باكج ليالي الامتحان بإذن الله. كمان عندنا طبعا دي بقى إيه اللي هي الحاجة الأخطر اللي بنعملها، عملناها في الترم الأول وهنعملها لكم تاني بإذن الله، وهو نموذج بوكليت مشابه طبق الأصل بنسبة تفوق 95% من امتحانك هيكون موجود معاك، ومش في وركز الله يكرمك عشان ما توديناش في داهيه، مش في شكل الاسئله او عفوا مش في محتوى الاسئله. النموذج هيبقى عباره عن نفس نظام الامتحان، وارد منه يجي اسئله الله اعلم تمام، الله اعلم. هو النموذج هيبقى طبق الاصل بنفس الالوان من الامتحان اللي انت هتشوفه باذن الله تاني يوم على طول، وده طبعا انا هحله معاك واشرح لك كل ما يتعلق به من تفاصيل. وطبعا اخر حاجه متعلقه بباكج الخاص بالمنصه هي محاضره التوقعات اللي هتكون فجرا مع حضرتك باذن الله. المحاضره دي هنبدا ان احنا طبعا بقى ايه نتوقع فيها، وربنا يصيب توقعاتنا زي ما بيحصل كل سنه، وباذن الله طبعا الباكج دوت هيكون شامل كل ما قيل في مواد الجغرافيا والتاريخ. طيب سعر الباكج كام؟ لك ان تتخيل، اعتقد هو ظاهر هنا الناحيه الثانيه، 100 جنيه فقط لا غير. 100 جنيه شامله المادتين، شامله كل اللي انا قلته من اي تفاصيل، من اي حاجه انت ممكن تكون متخيلها. وطبعا الملازم هتكون PDF لحضرتك بمجرد الانضمام للمنصه باذن الله. بال100 جنيه دي هتروح لاي حد عنده فودافون كاش،
تبعت على الرقم بتاع التحويل اللي هو قدامك ده 010 16 16 3500، ويا باشا تجيب لنا سكرين التحويل والرقم اللي حولت منه وتشترك فورا. طب يا كابتن عايز اخش ماده واحده، انا كويس في الجغرافيا عايز اراجع معاك تاريخ، او العكس، الجغرافيا فقط هتلاقيها عند حضرتك ب 55 جنيه، التاريخ فقط ب 65 جنيه. ارقام يعني الواحد حاول بقدر امكانه ان هو يخليها تحت الصفر حرفيا عشان خاطر حضراتكم. وده بالنسبه لكل ما يقدم في ليالي الامتحان او في باكج ليالي الامتحان او ليالي الوداع الخاصه بالمنصه، وكل ده ب 100 جنيه فقط لا غير يا ابو الطلاليب. طب ده بالنسبه لباكج طلاب المنصه والاشتراك وكل ما يتعلق بذلك. طالب اليوتيوب بقى اللي انا عارف اني قصرت في حقه، هروق عليك. بص يا عم، حضرتك باذن الله بعد ما ترجع لي طبعا، بس عايز اقول نقطه، في باكج ليالي الامتحان ده انت هيتوفر لك لسه جدول تمام لكل ماده. يعني انا هنزل لك جدول واضح لكل ماده، كل محاضره هتكون الساعه كام ومن كام لكام، الا المحاضره الاخيره دي لان انا هقعد معاك فيها طول اليوم، تمام؟ فما تقلقش من بند الترتيبات والتوقيتات ده، انا هرتب لك كل حاجه حرفيا، لان ليالي الامتحان دي لازم تكون مدروسه بشكل قوي جدا جدا عشان ما اضيعلكش اي وقت. ومن هنا ناتي الى طالب اليوتيوب. طبعا حضرتك هيكون عندك محاضره المراجعه على التاريخ، دي هتتوفر مباشره بعد العوده من امتحان الانجليزي. المحاضره دي باذن الله هيكون فيها ما يفوق 90% من منهج التاريخ، ان شاء الله ان شاء الله هتتقدم لك محاضره قويه جدا جدا جدا، وتوقيتها قياسي. يلا خلينا ماشيين ان هو قياسي، هي مش هتبقى طويله قوي ولا صغيره قوي بصراحه عشان ده منهج التاريخ، وبقول لك انا مراجع لك على 90% منه، فبالتالي طبعا المحاضره باذن الله هتكون كويسه، والله انت هتروق عليك ما تقلقش، تمام؟ وهتتوفر اول ما ترجع من امتحان الانجليزي مباشره باذن الله. كمان هيكون عند حضرتك طبعا ورشه حل امتحانات سابقه ونماذج استرشاديه، دي هتتوفر قبل الامتحان في يوم، ورشه حل كده بسيطه هيكون فيها نماذج استرشاديه وامتحانات سابقه والكلام ده كله، تقريبا هيكون فيها حوالي 8 امتحانات ما بين سابق واسترشادي، وهينزلوا لحضرتك طبعا في ليله الامتحان، يعني قبل امتحانك بتاع التاريخ بيوم هينزل لك المحاضره او الورشه الخاصه بالنماذج الاسترشاديه دي. طب في الجغرافيا ينطبق نفس الكلام، هنوفر لك محاضره مراجعه على الجغرافيا، خلينا نقول بقى المره دي ان هي تفوق المراجعه على منهج الجغرافيا بنسبه مثلا 97%، بكل امانه والله المحاضره دي قويه جدا جدا جدا، وباذن الله هتخليك تخش الامتحان وانت مطمن. ونفس الكلام قبل الامتحان بيوم هيكون عندك ورشه حل امتحانات سابقه ونماذج تجريبيه ايضا، حوالي برضو 8 امتحانات او ممكن يكونوا 7 امتحانات في الحدود دي، وبرضو هتتوفر قبل امتحان الجغرافيا بيوم باذن الله. وطبعا محاضره المراجعه على الجغرافيا هتتوفر لك اول ما ترجع من امتحان الصرف مش الانجليزي، انا بحب بس مستر يوسف شويه فحطيت الانجليزي مرتين تقريبا، تمام؟ بس ما علينا. وده بالنسبه لما يقدم لحضرتك في باكج اليوتيوب باذن الله، واللي هيتقدم لك في باكج المنصه. انا حاولت بقدر الامكان اوازي ما بين الاثنين، طبعا المنصه يعني ميال شويه، ولكن طبعا في شغل وجهد مبذول جدا جدا على مدار السنه لازم كان يتقفل بالطريقه دي. اما عن طالب اليوتيوب فباذن الله المحاضرات دي هتكون ايضا في غايه القوه لحضرتك، وتتمنى في النهايه ان احنا نكون عند حسن الظن ونقفل السنه بشكل كويس. انا حقيقي فخور جدا جدا بكل اللي قدمناه على مدار السنه، ممكن دايما بكرر الكلام ده، انتوا من الدفعات اللي انا مش هنساها، انتوا من الدفعات فعلا اللي هي غاليه على قلبي جدا جدا، وانا قلت لكم الكلام ده كتير جدا جدا. بس فعلا بعد ما الدفعه دي تنتهي وباذن الله تبقى طالب جامعي خلال ايام، خلاص ما تخليناش نقول بقى شهور، خلال ايام هتبقى طالب جامعي باذن الله، هتنسانا وتعدي كل الفتره دي وتقول كان زمان بقى عندنا كابتن بيتكلم معانا وما الى ذلك، ولكن الحقيقه ان انتوا هتفضلوا معلقين معايا بشكل كبير جدا جدا. لسه ما فيش وداع ومش عايز اودع دلوقتي، وممكن كل فيديو بقول الكلمتين دول، ولكن فعلا الوداع قرب جدا جدا، ودي حاجه مش دايما بقولها بس هي حاجه مزعلاني، تمام؟ انا ضغطت على مدار السنه معاكم واشتغلنا شغل قوي جدا جدا، فترات كتير كانت صعبه عليا، ولكن فعلا انتوا من الدفعات اللي اثرت فيها بشكل كبير، وهفضل متعلق بيها لمواسم تانية وهفضل فاكرها. فالوداع مش دلوقتي، لسه عندنا باذن الله ما يعرف بليالي الوداع اللي هنقدم لك فيها شغل قوي جدا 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 باذن الله، من خلاله تضمن ال 80 درجه مع الكابتن. وما تنساش تنضم لجروب طلاب الكابتن، هنزل لك الصوره دي على الجروب، احتفظ بيها في تليفونك وهتعرف تفاصيلها باذن الله عن قريب. وطبعا لو محتاج تتواصل معايا او تسال عن اي حاجه برضه هسيب لك لينك التواصل في الكومنتات، علشان لو محتاج اي حاجه اكون معاك فيها باذن الله. وان شاء الله موفقين يا حبايبي، وكل المواد اللي قبل التاريخ او قبل الجغرافيا او كل المواد بتاعه الجدول بقى تطلعوا منها كده مجبورين الخاطر، وتعدوا من الفتره دي على خير، ونلتقي على خير في اللي جاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم كابتن بدر حمزه.